العرب جزاها الله الف خير، من عبن تقدرنا وجزاهم الله الف خير. الله وكيل انا قاعد عند اهلي وخابرت الوادم، قالوا ابو ياسر شلون هاي الوادم تحشدت ها، والبوزيد داقينهم ويقولون ما حد قال لنا السلام عليكم، واحنا نريد نروح باسمك نطفى هاي الفتنة. اي راحوا صاروا هم بوزيد وهم ساده وهم كذا وطفوا الفتنة بدون حتى ما نروح احنا. انتم لا تحسدون بختكم، بختكم لا تحسدون. العرب محاولة والياويد والسادة والسويعديين يتعذرون على فعل فرد، وهذا الفرد لا شار عام لا شار خال لا بعرك وهو مقابل، وهم تشيله وصارت بهاي الطريقة، وجايين اليوم يقدمون اعتذار. واحنا بالنسبة لنا سوينا هذا الشادر واخذنا منهم فرشه، واكو حقوق إلنا يمهم، وهالمطالبنا وهاي تبقى الثارات جايبينها، وهاي التبقى احنا نريد نكرمها هاي التبقى، ومشكورين هم جابوا تبقتهم، واحنا حقيقة التبقى السادة دوب ياخذونها من يمنا. انا اسمح لي سيد ارد اكرمها لابو حيدر هاي التبقى. ايوه انا الممنوع، انا الممنوع، هاي لابو حيدر، انا الممنوع، جزاه الله الف خير.